معاك. على كل حال حتى ما يسمع به المقام كلمات مختصرة يعني مطلوب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على نبينا الأسعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين وعلى كل من نهج نهجهم واستسلمنا بسنتهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. وبعد، يسرني ويسعدني ويشرفني أن أهنئكم تهنئة شاملة كاملة هامة عامة في هذا الجمع المبارك، في هذه المؤسسة المقدسة التي اختارها الله المؤسسة المقدسة التي اختارها الله الذي يخلق ما يشاء ويختار. اختارها لماذا؟ والله لأحسن وأجمل وأليق وأوفق ما يكون. اختارها لسماع القرآن ولسماع الأذان ولذكر الرحمن وللصلاة على سيدي ولد عدنان صلى الله عليه وسلم. فقد جاء ذات يوم الملك العظيم جبريل عليه السلام جاء إلى سيدنا رسول الله قال: يا محمد، جئتك ببشارة لم آتي بها أحدا قبلك ولا بعدك. فقال سيدنا رسول الله: مثلك يا جبريل من يبشر بالخير؟ مثلك من يبشر بالخير. قال: إن الله يقول لك: من صلى عليك من أمتك صلاة غفر له إن كان قائما قبل أن يجلس وإن كان جالسا قبل أن يقوم. لحظات. صلى الله عليه وسلم. ماذا فعل هذا النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم بشارة عظيمة؟ كان يسره ما يسر أمته ويفرح أمته. كان حريصا كما قال القرآن: حريص عليكم، حريص على سعادتكم، على مفزتكم، على تكونوا سعداء بدون البقاء. ماذا فعل له بشارة عظيمة؟ من صلى عليك صلاة غفر له إن كان قائما قبل أن يجلس وإن كان جالسا قبل أن يقوم. لكن ينبغي أن نعرف معنى الغفران. الغفران هو التطهير، مسح الديون، يسمى دين ديون الجبر، الذنوب مجرة في القبر في الحشر في النشر في الرجال. فهذه السنة على سيدنا رسول الله ليطهروا ويمسحوا منها. جاء الملك العظيم قال: جئتك ببشارة يا محمد لم آتي به أحدا قبلك ولا بعدك. فهذا يا جبريل. قالوا: إن الله يقول لك: من صلى عليك من أمتك صلاة غفر له إن كان قائما قبل أن يجلس وإن كان جالسا قبل أن يقوم. في لحظات. ماذا فعل هذا النبي صلى الله عليه وسلم؟ سجد شكرا لله. سجد الشكر. كيف سجد الشكر؟ كيف سجد التلاوة؟ كيف سجد القرآن؟ تسجد سجد الشكر. ماذا قال تسجده؟ اللهم لك سجد سوادي وبك آمن فؤادي اللهم ارزقني علما ينفعني ويرفعني. وقال النبي الأكرم صلينا عليه تبارك صلى الله عليه وسلم رسول الله غالية. من صلى عليك مرة صلى الله عليه 10، ومن صلى لك 10 صلى الله عليه 100، ومن صلى عليك 100 صلى الله عليه 1000، ومن صلى عليك 1000 جاء مثل هو كثير على باب الجنة. الله مع الرسول عليه الجنة. الصلاة على سيدنا رسول الله غالية. وعلى الأذكار كما يقول العلماء الأبرار، الأذكار كلها حسب مصطفى بجميع استجابة، كان الواردة وغير الواردة، لكن فيها تفاوت وفضل. تفاوت. والعلماء الأبرار والسلف الأخيار أفضل الأذكار التهليل والتسبيح والتحميد والاستغفار والصلاة على النبي المختار. تهليل لا إله إلا الله تاع الجنة. صلى الله عليه وسلم من قبل لا إله إلا الله كان آخر كلمة إذا دخل الجنة. تسبيح بنت الملائكة الكرام عليهم السلام يسبحون الليل والنهار لا يفترون. سئل الرسول: أي ذكر أفضل يا رسول الله؟ أي ذكر أفضل؟ قال: ما اصطفى الله لملائكته سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. قال: ما قال سبحان الله العظيم ذلك كتب الله له 100,000 حسنة و24,000 حسنة. 100,000 حسنة. دي كلمة. قال: لفظه وكثر يظن، لفظه قليل فيظن كثير فيظن بثبات. الصلاة على الحبيب عليه الصلاة والسلام من أغلى وأعلى وأجمل وألفق والأذكار. يقول عليه الصلاة والسلام: أولى الناس في يوم القيامة اشتروا معي صلاة. بالأولوية. يكون في مجلس الرسول في زمرته ودرجة الرسولية أعلى درجات.
فوق النبيين فوق المرسلين فوق الملائكة فوق المقربين. الذي أراد أن يكون ما يكتب الصلاة عليك يكتب صلاة عليك. شو يكون؟ بالنسبة لا تعب ولا نصر ولا مصارف ولا تكاليف غير ما يكون. لذا صالحون الأبرار السلف الصالح يدعو الطواء الرباني المريدين والمريدات يتشتبح يقول كلية القدس في السباح بحال يقول استغفر الله يعني استغفر صابون الذنوب كريم صابون السيئات تجد لا إله إلا الله ثلاثة صلاة على سيدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام. هذا الدواء يأتي الربانيون في غير السهولة لا تعب ولا نصر يدلون الناس على سيدنا الرسول عليه الصلاة والسلام يدلون أمته على ما هو مستطاع الجميع حتى ما يبقى الصلاة يبقى الصلاة سبحان الله 33 والحمد لله 33 والله أكبر 33 99 800 لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد لله على كل شيء قدير. قالوا ما حصلوه في رسول الله يعني منتوج فائدة كان يشتغل الفائدة كان يشعل في الأرض طرش حيث المقطار أو في شجرة حيث الماء. قال جزاؤه غفرت خطاياه وإن كانت من زبد البحر في حاجة سهلة تعرف الخير لكن صراحة راحة هذا اللي يمسح سبعه ويقول تشتي وراح والله ما نفرح فريق الإتقان من علامة الإيمان. الإتقان سبحان الله سبحان الله سبحان الله الذي الذي مدروع بشمامة الله سبحانه وتعالى فريق. الحمد لله الحمد لله أنا بقطع الطبيب الرباني حتى ما رأي الطبيب رجل يجر خلاص دفك شيء ما يتربع يجي يهكوه كان طبيب كما سيدنا رسول الله طبيب الأرواح اشتمت أشفاء قال لي هذا بالله كان يجيب ممنوع اللي مزيج تبع رأي الطبيب هذا بالله تبيعها هذا بالله تحبيطها هذا بالله تكبيرها 99 800 لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد لله على كل شيء قدير. ثم قال عليه الصلاة والسلام قلنا في ميزان 100 وفي ميزان 1000 ما هو الميزان؟ سواء عادية كفي يسير تاعك أو كفي يسير يجب يسافر القبر والنصر والحصر والسلام معلق هنا سواء عادية تاع الإنسان هذا ب 1000 حسنة حتى بغير السهولة كذا متعب ولا مصعب. هذه الليلة المباركة وهذه الجلسة المباركة مشتملة على تلاوة القرآن وعلى سماع الأذان وعلى ذكر الرحمن آمين وعلى الصلاة على سيدنا الأعلام. آمين والله إنها جلسة منورة. آمين. ثانيا أهنيكم بحاجة والله بسلم قلبي القلوب ليها قلوب ظاهرة الذي في قلبه شيء لا يأتي هنا يقول بدعة ويجي الناس فئتان سنة الله في قلبه فئة مرحومة وفئة محرومة الله ولكل مجلس هو موليها مرغب عليها محروم يقول لا بدعة بالروش كما قال سيدنا رسول الله وبعد راك كان مرحومون فالليل يصلوا العشاء وديارهم يشقوا ويتجوا الصبح يشوفوا الرسول عليه الصلاه والسلام كان نصف الليل يقول دبابه الله ويجيبوا القمر المنير ما مسجد عائشه في الروضه الشريفه نصف الليل في القمر كان في النهار يشوفوا جيبوها. قال تعالى واذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لما رؤوسهم محروم هذا سيدنا رسول الله من الصالحين الشيخ مع مثالكم تقول هذا بدعيه هذا بدعيه أنا بدعي لكم لا إله إلا الله بدعي لي صلوا على سيدنا رسول الله بدعة سيدنا رسول الله سيدنا عمر نعمة بدعة هذه. فالناس فئتان اثنتان فئة مرحومة موفقة من عند الله لكن من حق الإنسان أن يحمد الله الذي وفقه وتوفيق إلا بالله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا نتندم لأن هدانا الله كان عنده دكتوراه محرومة هذا بعد دكتوراه مدرسة غالية عندنا الدكتوراه ويقول عيسى ابن الله يقول عيسى ابن الله والإيهاب للإله تخصص العلم عربي مش عجمي عربي من مصر. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يهدينا سبيل الرشاد وأن يوفقنا إلى به الزاد إلى المعاد بجاه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.